هذه صفحة مصرية، قال لك ما يزعلوش مني الشعب المغربي، أنا ما غاديش نشجع المنتخب المغربي. حنا يا أخي لا نحتاج تشجيع أي دولة. المنتخب المغربي عنده جمهوره، تشوف هذا الجمهور هو كله موجود حاليا في أمريكا لتشجيع المنتخب المغربي، فهو اسمه المنتخب المغربي. إذا فاز هو منتخب مغربي، وإذا انهزم يبقى منتخب مغربي. نحن لم يسبق لنا أبدا في تاريخ كرة القدم المغربية أن طلبنا من شعب ما أن يشجع المنتخب المغربي. وهذا الفيديو اللي غادي تشوفوا كلهم حاضرين في أمريكا لتشجيع منتخبنا المغربي واللي هو الجمهور المغربي. ونزيدك حاجة، انتم المصريين اللي تطلبوا من المغاربة انهم يشجعوا المنتخب المصري، فيكم 120 مليون نسمة يا راجل، وما فيكمش 1000 مشجع يروح لأمريكا يشجع المنتخب المصري. اما احنا فحاضرين بقوة. ونزيدك هذا الفيديو عند عزف النشيد الوطني المغربي في أمريكا، كأنك في ملعب الرباط. اسمع. المغرب قايم بالأشغال ديالو وما ينتظر ولا أحد أن يشجعه. فتحياتي للجمهور المغربي وللشعب المغربي. Peace.